الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس الشغل والطاقة الحركية. وصلنا الآن لتمرين 18 من السلسلة الماطية ديالو. كتقول: تتكون المجموعة الممثلة من بكرة الممثلة جانبه من بكرة متجانسة شعاعها R كيساوي 10 س قابلة للدوران نحو المحور الأفقي دلتا يمر بمركزها، وعزم قصورها بالنسبة لدلتا هو جدلتا. إذا عندنا المعلومات على البكرة. إذا البكرة الشعاع ديالها R كيساوي لنا 10 سنتيمتر. عزم القصور ديالها بالنسبة للمحور دلتا هو 10 أس ناقص 3 كيلوغرام متر وكاري. خيط F غير مقابل للامتداد وكتلته مهملة. إذا عندنا الخيط غير قابل للامتداد وكتلته مهملة، ملفوف حول البكرة ويحمل في طرفه جسما صلبا S. إذا عندنا جسم صلب، هذه معلومات على الخيط، هذه معلومات على البكرة. عندنا معلومات الآن على الجسم S. إذا كتلته إذا الآن كتساوي لنا 2 كيلوغرام. نهمل جميع الاحتكاكات ونأخذ جي كتساوي 9.8. إذا عندنا شدة التقارير هي 9.8 نيوتن كيلوغرام موازي. بالنسبة للشكل عندنا تبيانة، عندنا سطح الأرض، عندنا هنايا محور أناسيب زد، هنا زد أ، عندنا هنا خيط على الطرف ديال واحد الجسم اس، هنا مركز اتخاذ الجسم الأنسوب ديالو هو زد بي. هنا الخيط ملفوف حول مجرى بكرة، هذا خيط اف تبقى ليه قوة هنايا اف كبيرة. المنحى الموجب الدوران هو هذا الخيط اف. هذا يتبع هذا المحور دلتا كيمر من مركز الثقل ديال البكرة. أولا نطبق على البكرة بواسطة الخيط اف قوة اف ثابتة أفقية ثابتة، فينطلق الجسم اس عند لحظة t كتساوي 0 بدون سرعة بديهية من النقطة A. إذا عند t كتساوي 0 عندنا في A كتساوي 0 متر سكند موان زد، إذا بدون سرعة بدئية. ذات من نقطة A ذات الأنسوب زد A كيساوي 0، إذا الأنسوب ديال نقطة A هو 0. ليصل إلى النقطة B ذات الأنسوب زد B كيساوي 5 متر، إذا كيوصل للنقطة B الأنسوب ديال زد B كيساوي 5 متر. عند لحظة t B، إذا عند t B بالسرعة v B كتساوي 4 متر سكند موان زد، إذا السرعة ديال النقطة B وهي 4 متر سكند موان زد. أوجد شغل وزن الجسم S خلال الانتقال A B، ما طبيعته؟ أولا حساب الشغل ديال الوزن B ما بين الموديل A والموديل B. إذا غادي نشوفو واش نقدرو نحسبو الشغل مباشرة، يعني بلا ما ندوزو للمبرهن الطاقة الحركية. واش عندكم من كتل الجسم عندنا؟ إذا شنو الشغل الوزن؟ واش كنبغيو نحسبوه بطريقة مباشرة؟ كنفهمو العلاقة ديال زائد أو ناقص M في G في H. إذا واش عندكم من كتل الجسم عندنا هي 2 كيلوغرام. واش عندنا شدة التقارير عندنا؟ واش نقدروا نحددوا الارتفاع ما بين نقطة الانطلاق ونقطة الوصول؟ عطاونا الأنسوب ديال مركز الانتقال عند t كيساوي 0، وعطاونا فاش وصل لنقطة B هو 5 متر. إذا كان هنا 0 في الموضع 0 وصل هنا عند زد B كيساوي 5 متر. إذا نقدروا نحددوا الارتفاع ولا ما نقدروش؟ نقدروا نحددوا. إذا ناخذوا الأنسوب النقطة الأعلى ونقصوا الأنسوب النقطة اللي تحت. إذا نقدروا نحددوا H عندنا G عندنا M، نقدروا نحسبوا الشغل مباشرة. لأن نعلموا أن الشغل ديال وزن P ما بين الموضع A و B غيساوي لنا هنا الجسم في حالة الصعودي راه غيكون ناقص M في G في H، لكن كتساوي لنا ناقص M في G. إذا H هنا شنو غنديرو؟ ناخذ الأنسوب ديال النقطة اللي الفوق ونقسم من الأنسوب النقطة اللي لتحت. إذا زد ديال النقطة B ناقص زد ديال النقطة A. إذا غادينا الشغل ديال الوزن P غيساوي لنا ما بين A و B يساوي لنا M ناقص M هي 2 كيلوغرام، 2 G هي 9.8، هنا هو الوظيفة عندي هنا. عامل ديال زد B هي 5 متر، إذا ما عرفتش التحويل ناقص 0. إذا كيساوي لنا
ناقص 98 نيوتن جول، ناقص 98 جول. نقرأ طبيعته. هنا نشوفوا الإشارة. إذا كان الشغل موجب كنقولوا بأن الشغل محرك، إذا كان القيمة ديال الشغل سالبة كنقولوا عليها كنقولوا الشغل بأنه مقاوم. إذا الشغل ديال الوزن هنا سالب إذا نفهموا شغل مقاوم. الشغل ديال الوزن بي ما بين موضعين أ و بي سالب، إذا شغل بي بين موضعين أ و بي مقاوم. السؤال الثاني قال بتطبيق مبرهن الطاقة الحركية على جسم اس بين لحظتين ت كتساوي صفر و ت ب أوجد شدة القوة التالي التي يطبقها الخيط على جسم اس. إذا هنا غادي نحددو الشدة ديال القوة اللي كيطبقها الخيط على جسم اس بتطبيق مبرهن الطاقة الحركية. يعني غادي نرسمو جسم اس. أولا خصنا نجردو القوة اللي كيخرج على جسم اس، ومن بعد نختار جوج نقاط اللي غنطبق بيناتهم مبرهن الطاقة الحركية راح الدوبلي ما بين ت كتساوي صفر و ت ب. وهذا الأمر هذا الآن مقبول. علاش؟ لأن الموضع الأول عارفين السرعة فيه، الموضع الثاني عارفين السرعة فيه. إذا قلنا في التمارين السابقة بأن فاش كنبغي نطبق مبرهن الطاقة الحركية باش نحدد الشدة ديال القوة ولا الشغل ديال القوة، كيخصني داك النقط اللي غنحدد نطبق بيناتهم مبرهن الطاقة الحركية نكون عارف السرعة في الموضع الأول والسرعة في الموضع الثاني، ونكون قادر نحسب الشغل ديال باقي القوى ما بين هذا الموضع الأول والموضع الثاني. هذا الشيء متوفر في هذه الحالة هذه. إذا عندنا الشغل ديال الوزن بي ما بين أ و ب حددناه، عندنا السرعة في الموضع أ، عندنا السرعة في الموضع ب، نقدروا نحددوا معلومات على القوة اللي كيطبقها الثانية اللي كيخرج على الجسم اللي هي اف ولا اف بريم ولا تي. إذا يخضع ثانيا حساب شدة القوة المطبقة من طرف الخيط على جسم اس. إذا يخضع الجسم اس خلال حركته بين أ و ب لي إذا بي وزنه ا ماشي ا تي، إذا تي تأثير الخيط. إذا حسب مبرهنات الطاقة الحركية شنو عندنا؟ إذا الجسم اللي مشى من أ ل ب، إذا غناخدو الطاقة الحركية في الموضع النهائي يعني أس في الموضع ب ناقص أس في الموضع الأول اللي هو أ كيساوي الشغل ديال الوزن بي زائد الشغل ديال القوة تي ما بين أ و ب ولا ما بين أ و ب. إذا أس في الموضع ب هي 1 على 2 ام في ب أو كار ناقص 1 على 2 ام في أ أو كار. علاش؟ لأن جسم اس هو في حركة إزاحة، غيخدم علاقة ديال الطاقة الحركية اللي في حالة إزاحة كتساوي الشغل الوزن بي حنا محسوب ما بين أ و ب. بالنسبة حنا نطلب منا شدة القوة، إذا غنفكو الشغل نكتبو التالي ديالو إذا هي تي متجهة الانتقال أ ب. إذا غنجيو هنايا إذا فا كتساوي صفر بمعنى فا كتساوي صفر فإن هادشي ما يبقاش، هادي ما تبقاش عندي هنا، غيبقى 1 على 2 ام في بي او كاري. إذا هاد الشغل نجيبو لهنا ناقص الشغل ديال الوزن بي ما بين موضع أ و ب كيساوي لنا تي في أ بي في الكوسينوس ديال الزاوية بين بي و أ بي. إذا القوة تي اللي مثلناها هي هادي، هذه القوة تي هي ونقطة التأثير ديالها هنا، ها خط التأثير المنحى نحو الأعلى. إذا أ بي هي هذه من هنا لهنا. لكن إذا أ بي و تي متوازيين وعندهم نفس المنحى، إذا الزاوية بيناتهم هي صفر، الكوسينوس ديال صفر غيكون هو 1. إذا هذا الكوسينوس كيساوي 1. غتبقى عندي هنايا 1 على 2 ام في في بي او كاري ناقص الشغل ديال الوزن بي كيساوي لنا تي في أ بي. علاش؟ لأن الكوسينوس ديال الزاوية بيناتهم هي 1. إذا تي غتساوي لنا هادشي كله مقسوم على أ بي. إذا هكا مقسوم على أ بي هادشي كامل. إذا 1 على 2 ام في بي او كاري ناقص الشغل ديال الوزن بي. إذا التطبيق العددي تي كتساوي لنا المسافة أ بي حددناها قبيله هي زد بي ناقص زد أ، إذا هي 5 متر. هنا
واحد هي جوج، ام هي جوج، في بي هي السرعة في بي هي 4 متر، إذا 4 أس 2 ناقص الشغل الوزن بي، إذا ناقص الشغل الوزن هو ناقص 98. إذا التالت تلقاوها كتساوي لنا 22.8 نيوتن. السؤال الموالي، هذه كان جوج واحد، هذا السؤال جوج واحد، هذا السؤال واحد واحد. السؤال الآن الثاني قال بإثبات مبرهن الطاقة الحركية على البكرة بين لحظتين تي كتساوي صفر و تي بي، واحسب شدة القوى اف. إذا بدنا نطبقو مبرهن الطاقة الحركية على البكرة، نجبو أولا كمان كسرها البكرة، وعاد نكتبو تعبير مبرهن الطاقة الحركية. إذا حساب شدة القوى اف، إذا اف بلس ام، هذه هي شدة القوى اف. إذا تخضع البكرة خلال حركتها بين لحظتين تي كتساوي صفر و تي بي لي، إذا بي وزنها، كاين ار تأثير المحور، هادو جوج باينين. الآن كاين القوى اف، إذا تأثير الخيط تأثير اف، لأن هنا الخيط كيأثر على هذه النقطة هذه، والخيط كيأثر على هذه النقطة هذه، نسميو هذه تي بريم، نسميو هذه تي سكوند. إذا تي بريم تأثير الخيط الرأسي، والتي سكوند تأثير الخيط الأفقي. التأثير ديال الخيط الرأسي هو سميتو تي بريم، الخيط الأفقي سميتو تي سكوند. إذا الآن هادو هما القوى كتدخل لهم البكرة، قال احتكاكات مهملة. إذا شنو غنكتبو؟ نكتبو التعبير ديال مبرهن الطاقة الحركية. حسب مبرهنة الطاقة الحركية لدينا، إذا أس سي عند اللحظة ب ناقص أس سي عند اللحظة تي أ صفر، أس سي عند اللحظة ب ناقص أس سي عند اللحظة تي كتساوي صفر، هي كان الجسم في النقطة أ، كيساوي لنا الشغل ديال الوزن زائد الشغل ديال أ زائد الشغل ديال القوة تي بريم زائد الشغل ديال القوة تي سكوند. إذا القوة الوزن بي إذا مثلتو غيكون هو هذا، و ار إذا مثلتها غتكون هي هذه. ناخذ التأثير ديال القوتين بي و ار كيقطع المحور، إذا الشغل ديالهم غيكون منعدم. يعني بما أن بي و ار خطا تأثيرهما يقطع المحور دلتا، فإن شغلهما منعدم. علاش؟ لأن العزم ديالهم غيكون منعدم، وبالتالي الشغل غيكون منعدم. إذا شنو غيبقى لنا؟ يعني الشغل ديال بي كيساوي لنا الشغل ديال ا كيساوي لنا صفر. شنو غيبقى لنا؟ أس بي هي واحد على جوج، شنو غنكتب؟ واحد على جوج في في أو كاري ولا شنو؟ هذا جسم في دوران. إذا قمنا كتبت التعبير ديال الطاقة الحركية ولا ديال الشغل، كنشوف بدا طبيعة الحركة اللي كيدير هذا الجسم المدروس. إذا كان دوران كنخدم العلاقات ديال الدوران، كان في إزاحة كنخدم العلاقات الإزاحة. البكرة هي جسم فيه دوران. إذا شفت التعبير ديال الطاقة الحركية كيكون واحد على جوج جي دلتا في أوميغا بي أس 2 ناقص واحد على جوج جي دلتا في أوميغا عند اللحظة أ أس 2. هادشي كيساوي لنا الشغل ديال تي بريم. الشغل ديال تي بريم غيكون هو العزم ديال القوة تي بريم، لأن العلاقات ديال الدوران ماشي هو ديال الإزاحة.
إذا كيساوي العزم ديال القوة تي بريم بالنسبة للمحور دلتا تيتا زائد العزم ديال القوة تي سكوند دلتا تيتا. إذا بالنسبة إلى تي كتساوي صفر كنجسم في حالة السكون، حتى البكرة غتكون كانت في حالة السكون، يعني بما أن أوميغا أ كتساوي لنا صفر فإن هادشي ما يبقاش، العلاقة تصبح 1 على 2 جي دلتا أوميغا بي واستثناء كتساوي العزم ديال القوة تي بريم. إذا العزم ديال القوة تي بريم شنو غيكون؟ العزم ديال القوة تي بريم إذا غيكون هو زائد أو ناقص. إذا تي بريم كتدور الجسم في المنحى السالب، ها المنحى الموجب هنا. إذا القوة تي بريم إذا جمعنا الجسم بكرة من هنا غادي تدور في المنحى السالب، العزم ديالها غيكون ناقص. الشدة ديال القوة تي بريم فاش في المسافة ما بين التأثير والمحور الدوران. إذا تي بريم ما ماسة البكرة، إذا المسافة غتكون هي الشعاع آر. إذا في آر بالنسبة لتي سكوند حتى هي غتكون بالنسبة لتي سكوند هي كتدور الجسم في المنحى الموجب ديال العزم ديالها يكون. إذا هنا هذا غير العزم، هذا التعبير العزم ديال تي بريم نضربوه في دلتا تيتا. الآن العزم ديال القوة تي سكوند، تي سكوند كتسبب دوران الجسم في المنحى الموجب غيكون زائد الشدة ديالها في المسافة اللي كتبدل بها محور الدوران، وقد حتى هي مماسة البكرة، لأن مماس البكرة كيكون بها دايرة المركز المسافة كتساوي الشعاع آر في دلتا تيتا اللي عندي في العلاقة. إذا هذا هو العزم ديال تي سكوند وهذا هو العزم ديال تي بريم. إذا حنا شنو نطلب منا؟ نلقاو تي سكوند. علاش؟ لأن تي سكوند راه هي كتساوي لنا شدة القوة اف. نركز هنا بما أن الخيط غير مدود وكتلته مهملة، فإن إذا فاش يكون الخيط غير مدود كتكون التوتر ديالو في جميع النقاط ديالو بحال بحال، يعني كيكون مجبل بنفس الطريقة في نفس جميع النقاط ديالو، وبالتالي الطريقة تي بريم التوتر ديالو هنا راه هو هنا. إذا تي بريم غتكون كتساوي لنا تي و القوة اف تي سكوند كتساوي لنا اف، ومنه إذا نعوضو هنا 1 على 2 جي دلتا أوميغا بي وكاري كيساوي لنا ناقص تي بريم هي تي في ار دلتا تيتا. إذا هنا نعملو ار دلتا تيتا، ار دلتا تيتا نعملو بها ها هي. غتبقى لنا ناقص تي بريم، ناقص تي بريم هي تي زائد تي سكوند، إذا زائد تي سكوند هي اف. إذا حنا كنبحثو على اف شنو غنديرو؟ نقسمو هادشي نجيبو نقسمو عليه هنا. إذا غادي 1 على 2 جي دلتا أوميغا بي وكاري مقسومة على ار في دلتا تيتا كتساوي لنا إذا ناقص تي زائد اف. قسم هادشي قسمت عليه. إذا حتى هاد تي ندوزها بهنا شنو غتولي؟ زائد. يعني هاد تي إذا هديتها جوج هنا غتولي زائد تي، زائد تي كتساوي لنا اف. وصلنا الآن التعبير ديال الشدة. المقادير تقريبا كلها اللي تما فيها التعبير راه عندي ما عدا السرعة الزاوية ديال البكرة عند اللحظة تي بي هي اللي مازال ما حددناهاش. نحددو هاد أوميغا بي. إذا أوميغا بي اش كتساوي لنا؟ إذا عرفتي السرعة واش كان كيتحرك في الجسم، السرعة واش كان كيتحرك في الجسم هي السرعة واش كانت كتحرك في النقاط ديال الخيط، هي السرعة واش كتكون الخطية، هي السرعة الخطية ديال النقاط اللي في محيط البكرة. إذا معنى الخيط غير قابل للامتداد ولا يزال على جال البكرة، فإن السرعة ديال الجسم اس عندنا هي 5 متر، هي 4 متر بار سكوند. إذا جميع نقاط الخيط حتى هي كتحرك بنفس السرعة، يعني حتى هاد النقاط المحيط البكرة السرعة الخطية ديالهم كتساوي لنا في بي. هنايا بما أن الخيط غير مدود ولا ينزلق على مجرى البكرة، فإن السرعة الخطية لنقط متواجدة في محيط البكرة تساوي السرعة الخطية للخيط
لنقط الخيط أي تساوي السرعة الخطية